بلادنا تبيعوها الدول كلهم يتوحموا عليها. بلادكم امانه في رقبتكم. ما تقولوش انا ما نخدمش، خدم الطريق، خدم l'électricité، لبس، خدم les égouts. هذا من في فرنسا واش يخدم؟ في فرنسا ويجي يفوخ بال costume، ويلوح هنا les égouts ويخدم ويعشي، يروح للدوش يعشي ب costume. انت لا ما تخدمهاش هنا وتعشي ب costume، انت تروح لهيه القوري يتمسخر بيك. كيما احنا رايس فرنسا قتلنا وندبنا ونجيو نديروا له احتفال ونزيدو نبوشروا معاه. نعلة الله على الشيطان الملعون، نعلى ابوه وقول لي يشكي. بابا 2 ملايين شهداء ضحاو. صح. عندنا خريجين التابعة ونزيد ندير له نشيد ونزيد نبوشر معاه ونسلم عليه. هذا 2 الصباح صرفوا 2 الصباح باش نبوشر معاه. السياسة بين الجزائر الدول صح، بصح باش نفرح له مستحيل مستحيل. نعدا ابو فرنسا وقول لي يشتيها. وكلمة الحق نقولها والو نموت عليها. أبابا حلوا عينيكم يا شباب، ما يغركم حتى واحد. بلادك بلادك، وطني وطني خير من الفراش والحرير والبطي. نلبس مداسة في بلادي وما نروحش لبلاد الناس نتبهدل ونتمنزل. سمعت والله 1000 خير من 100,000، 1000 حلال خير من 100,000، 100,000 خير من مليون، 100,000 حلال خير من مليون. الأغلبية والعياذ بالله عايشين في الحرام، لكن يسلكوا في الدنيا ويزيدوا في الآخرة. وانت عند ربي راك نظيف وشريف. ربي يعاون وليداتك ان شاء الله. ان شاء الله.